صباح الخير الدراري. المهم انتم معنا، غادي نتشوكم دابا نمشيو نضربوا اللوبيا اللي قلت لكم، احسن لوبيا، احسن ما كاين في مراكش صراحه، شي حاجة المليح. وغادي تعيشوا معنا الطقوس وان شاء الله غادي نوريكم المحل، نوريكم الاجواء تما كي دايرين، ونوريكم حتى تفصيله اللوبيا، نكتب لكم حتى الثمن ديالو بشحال وهادشي، باش اي واحد فهمتي بغى يجي يضرب اللوبيا يستافد وكذا وهادشي. وهادشي اللي كاين، وخليكم معنا. المهم الخوت، احنا عند مول اللوبيا حاليا. المهم هاهي اللوبيا كما تشوفوا هنا حدايا، المحل ها هو، صور لهم المحل. وصافي، هادو هما الاجواء ديال الفطور الصباحي هنا في مراكش. دابا ندوزكم مرحلة التذوق من بعد. مرحلة التذوق هاهي بلاتي، نشوفوا هادشي كي جاي. كما تديروا بهاد الطريقة هادي، zoom، قرب اخويا مصعب، تدير هكا صباعك بحال هكا وتدير، تتزيد تقليه حتى هي وتدير بحال هكا. بسم الله. الاخر ما يمكنش، هادشي زوين. المهم غادي نزيدو قضمه اخرى حيت هادشي زوين بزاف. غادي نزيدو تذوق اخر، وهاد المرة غادي نغطسو يدينا مزيان بحال هكا. انتم خص تكون هاد التعليكه هادي تضربوها بحال هكا. واخا ضربتها مرة جوج ثلاثة، فيه واحد البنه ما يمكن. تبارك الله على السي حسن، الله يعطيه الصحة. هاد اللوبيا ما عرفتش شنو هو المكون السري، واقيلا السعادة. المهم خويا نسيم، اش بان لك في هاد اللوبيا هادي؟ واش مليحة وصافي. اش اخويا التعكريت؟ وهادشي ما كنضربوها. مليح هادشي. المهم السي نسيم قال لكم هادشي زوين وتيشجع على هاد اللوبيا، جيو تضربوها. نحط لكم ال location. مالك عمر الفيديو اصاحبي، دوي مع المتابعين اصاحبي. صاحبي غفلتيني. دوي مع المتابعين. المهم اخويا. خوت، سالينا الفطور حاليا، دابا غادي نتجه للدار. المهم كاميرامان اللهم بارك داير احسن خدمه، تحية شكر ليه من هذا المنبر. سمعتها مصاب. والجو راه جميل جدا، الجو صراحة صباح زوين هذا والله، زعما مع احسن الصباحات. او نسيم يدور لكم يوريكم الاجواء. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me that so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes. 2,000 years later. وصاب الخوت، عاوتاني رجعنا لكم. المهم دابا حاليا لقيتوني غادي نمشي la salle، نمشيو نترينيو شوية. المهم ضروري خصنا نرجعو la salle، هاجي راه هاد الصاله ما بقاش تطمن، وضروري ما نطلعو في صحتنا ونترينيو على راسنا لابد. المهم غادي نتشوفكم تشوفوا la salle والاجواء تماك، ونتمنى يعجبكم الفيديو كله. المهم اخوان، سالينا الحصة التدريبية دابا، ترينينا مزيان وهادشي كما شفتوا في الفيديو. ايوا المهم سالت الحصه، صراحة دازت حصة زوينة صراحه، مده ما ترينيت، هاجي برصتني واحد الدبانه. المهم هما الاجواء ديال النادي، ها هما نخليهم لكم. المهم ال terrain وانتم داكشي جميل صراحه، زعما يستاهل هاد الضجه، ما نكذبوش. و peace، خليكم. المهم الخوت، كما تشوفوا دابا يلاه وصلنا للقهوة حاليا. اجي نهبط دابا من الطوموبيل واجي نوريكم القهوة باش تشوفوا الاجواء ديال القهوة فين تنريح انا والدري صاحبي، وتشوفوا كي دايره، واجي نديكم معايا وخليكم على القرص. المهم الخوت، عاوتاني رجعنا لكم، جينا باش نختموا الليلة عند مالين les glaces، مشهورين هنايا في مراكش، واحد البلاصة في ازلي راه معروفين، هذا هو les glaces ديالهم. المهم دابا غادي ندوز معكم مرحلة التذوق، راكم تتشوفوا. المهم بلاتي نتذوق ونرد عليكم. بنين هذا الشيء الخوت. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. بنين بزاف. المهم راه هو المحل ديال هذوك الناس، الا بغى يجي عندهم شي واحد. دابا نحط لكم في ال description localization باش تجيو عندهم. صراحة هادشي عندهم نقيقي وزوين. وهذا دابا فرامبواز، نعاود ناخذ ندوق تاني، ناضي هادشي.